الانسان لو ما الشك كان ما قدر لا يفكر لا يخطط لا يقرر لا ينفذ. واذا اقول لك لي شك، هذا فد واحد غبي وما عنده ثقة بنفسه. بس العلم ما يمشي على الشك، يمشي على اليقين والاثبات. هاي عندكم انتم المحامين، اليقين والدليل والاثبات. مجرم قتل واحد بس ماكو دليل. بدل ما تدور على الدليل خلي قائمة بالناس اللي تشك بيهم ودور بتاريخهم، راح تلقى واحد مبين هو الخاين. خاين شنو؟ أنا قلت خاين؟ آسف، قصدي الكاتل. نفس الشيء، الكاتل الخاين. والخاين أتعس، لأن اللي يقتل يموت جسد، بس الخاين يقتل روح. ألو؟ الو، قعدت من النوم؟ اي قعدت. انت وين؟ شو ماكو؟ وين رحتي؟ بالسوق اشتري اغراض وارجع. ها زين، على راحتك. بالضبط مثل ما انت سويت. ايش سويت اني؟ تحبها؟ لك انت ما تستحي، ما تخجل يا حار الدنيا، شلون تحكيت على هالمسكينه؟ من الصبح لهسه انا وهالمسكينه ساكتين وتدمح وتحكي وانا ساكتين. لك انت شنو؟ ما حد بعينك. شنو اللي يوقف بعيني؟ لا صديقي يوقف بعيني، لا زوجتي توقف بعيني، لا عشتي توقف بعيني. انت من يعطينا مصدوم، بس هو مو زوجي، زوجي انا كنت اعطيه قيمة واقول واحد كبير ومفتهم، بس وروح ابوه وروح ابوه انت لا تفتهم ولا تعرف شيء بهالدنيا. خبرتنا انت شو تريد؟ شوف روحك، شوف واحد منهم بنيه بقد بناتك وفوقها تشمر عليها وما عاجبك العجب، وهي تحل شلون ترضي وانا احل شلون ارضي. انت من انت بابا؟ شخص مالك انت؟ وعلى حالك وعلى حالك وعلى حالك. اسمعني لك، اسمعني زين، من اليوم بيتك بعد ما ادخل، ومن هاي اللحظة لا انت صاحبي ولا انا عفوا. صار معلوم؟